مع انه هلا شوف العكس تماما. يعني هلا العكس تماما. كنت يعني كان اكثر من مرة اسمعها باذني، يعني انه هاي تبع الاعلانات، يعني انه جايبينها على بطوله هي تبع الاعلانات. حتى في كذا يعني عمل كان يجوني فيضلوا ورا الموضوع حتى يطالعوني منه، بس لانه انه بس لانه انت تمام من الاعلانات. هلا احنا لك احيانا كنت تحس انه في وجهه نظر، مبدا، يعني مبدئيا بشيء معين، انه يعني هن معظمهم كانوا بهذيك الفترة خريجين معهد. صح. فبيقولوا لك انه انا دارس 4-5 سنين وتعبان على حالي، تيجي وحده او واحد يعني ما لهم شهرين ثلاثة، مجرد انه انعرفوا وانشهروا، مجرد انه شكلهم حلو، فتاخذ فرصتي. يعني هي فيها وجهه نظر، بس مو بالطريقة الحرب اللي انا شفتها، لانه انا بالحياة بشكل عام بقول انه هي الحياة ارزاق، مو شرط الرزق يكون رزق مادي، هو ارزاق انت بالناس اللي بتلاقيها بحياتك، بشكلك يمكن، بمحبة الناس، هذا رزق. فبتخيل انه يعني هلا الموضوع كتير اختلف. هلا هذا الشيء ما خلاكي تندمي بمحل انه ما درستي معهد عالي للفنون المسرحية؟ لا ابدا، بالعكس، لا.